طيب لو انا عندي مثلا كي ان اكس فور بيلدينج، يعني في البيلدينج اوتوميشن عندي طبيعي مثلا الاوفيس غير المستشفيات غير الفنادق غير الحاجات التعليميه غير المطارات. طبعا انا عندي مثلا المكاتب، ممكن على الاغلب مشاريع المكاتب بيكون موجود فيها سنسورز وكيبادز لكل مكان، والسنسورز دي بتبقى مربوطه بالكامل مثلا على سيستم موجود عندي في المبنى، او شاشات او سيرفر رئيسي موجود عندي في المبنى. السيرفر ده لو عندي مثلا مواعيد الشغل من 8 ل 5، فممكن يشغل لي من 7 ونص الإنارة بليفل معين لو أنا عندي الإنارة ديمنج. لو انا عندي مثلا الاناره اون اوف هيشغلها، ويجي مثلا على بعد 5 ونص يبدا ان هو يقلل مستوى الاضاءه. لو انا عندي بقى سنسورز موجوده في الاماكن، يعني مثلا عندي، خلينا نديها مثال واضح، انا مثلا عندي 5 مكاتب، 5 مكاتب دول كل مكتب فيه سنسور وفيه كيباد ومعمول له سيستم من كي ان اكس، وعندي شاشه رئيسيه. وظابط الشاشه الرئيسيه دي عندي انا على السيرفر بتاعها ان هي من 7 ونص لحد 5 ونص تشتغل. طيب عندنا ال5 مكاتب دول كل مكتب فيه سنسور، انا تلقائي من 7 ونص الاناره خدت اوردر ان هي تشتغل. بعد 7 ونص او بعد 8 ونص لو انا مثلا ما لقيتش حد موجود في المكتب ده، تبدا الاناره تلقائي بتاعه المكتب ده تبدا ان هي تطفي. لما الاناره تبدا تطفي خلاص يبقى انا عندي هنا ايه، هو السيستم ديتكت ان في مكان مفيش في حد موجود النهارده، ممكن يكون غايب، ممكن يكون في بزنس تريب، ممكن يكون في ايا كان، يعني هو مش موجود، فخلاص فيبدا ايه ان انا عندي اعمل اون اوف، او يبدا هو يعمل اون اوف للمكان اللي موجود فيه الشخص ده، او هو مش موجود فيه يعني. المستشفيات طبعا بيبقى ليها برضو زي سيستم السنسورز في الكوريدورز والحاجات دي كلها، وبيبقى في التويليتس، وبيبقى فيها كيبادز بتبقى موجوده برضو في غرفه المرضى. المستشفيات الفنادق بيخش فيها سيستم زي الجي ار ام اس، ممكن تعمل جي ار ام اس من خلال الكي ان اكس. يبقى المشروع بالنسبه لك بيبقى زي جنب السراير كده، بيبقى فيه حاجات سوكيتس ونفس الفريم، يعني سوكيتس ودونت ديسترب وكيباد زي مثلا خاصه بالانارات والحاجات دي كلها. ولو انت مثلا عندك سيرموستات تبقى موجوده، كل حاجه تيجي مثلا عندك في سيستم زي الجي ار ام اس. الايديوكيشنال برضه انت عندك مثلا ممكن يكون على الاغلب نظام الديمنج او نظام اللايتنج موجود فيها، يكون مثلا سيستم ديمنج في الفصول ولا حاجه، عشان لو انت عايز مثلا تعرض او الانستراكتورز او المحاضر هيعرض حاجه معينه، فخلاص فممكن يبدا يقلل مستوى الاضاءه ما يطفوش تماما، يبدا يقفل الستاير، الحاجات دي كلها. الميزه كلها ان انت يبقى عندك من خلال يونت واحده، سواء ككيباد او سواء كتاتش سكرين، تقدر تتحكم في كل حاجه موجوده في المكان بتاعك. طبعا الايربورت في مشروع برضو هنا يعني كينكس اسوسيشن، يعني الصراحه لا مش ده. خلينا اجيبه لك في مشروع الايربورت. كان ايربورت كان واخد اول على مستوى دبي، كان مطار دبي تقريبا ف فكان واخد اوورد على، مش فاكر سنة 2014 او ايه. خلينا انزل لك كده واحدة واحدة. ده مطار دلهي، ده واخد جايزة في 2020. ده مطار دبي 2014. دي برضه طبعا المساحة، دي السنة، ده مثلا البراند المستخدم، ده الانوفيشن اللي موجود فيه او الانوفيشن اللي موجود فيه. ده الديسكريبشن بتاع المشروع لايتنج وهيتنج وفنتيليشن وانرجي مانجمنت سمارت ميترنج. سمارت ميترنج دي احنا قلنا عليها الداتا لوجينج والهارفستنج والحاجات دي كلها. والسكيورتي طبعا موجود معانا من ضمن الحاجات. فهتلاقي مثلا هنا المشروع فيه انوفيشن بنسبه 38%، ده الديسكريبشن، دي الشركه المنفذه والحاجات دي كلها يعني. فدي ميزه من ضمن الكينكس ان انت تعرف توصل لاكتر من حاجه بسهوله من خلال موقع الكينكس اسوسيشن.